السلام عليكم البنات. اليوم غادي نقدم لكم ان شاء الله بطاطا مفوره. هانتوما كي كتشوفوا عندنا بطاطا قطعناها دوائر ها هي، وعندنا البصله الخضاريه كيف كتشوفوا، الحامض مصير، الثومه محكوكه، الربيع، قزبر ومعدنوس اللي درت معكم، الربيع اللي درت معكم. عندنا هنا الهريسه، عندنا الزيتون مقطع، عندنا الزيت البلدية العطريه، عندنا الكمون والبزار والخرقوم ومليحه. انا نسيت ما حطيتهاش مع المقادير، انا غادي نجيبها ونرجع عندكم. هانتوما كي كتشوفوا ها المليحه ها هي، هاك عندنا الحامض مصير داك والزيتون، ما خصناش نكثروا بزاف. المهم غادي نبدا معكم. هانتوما كي كتشوفوا عندنا هنا زلافه غادي نحط فيها بطاطا كي كتشوفوا، غندير عليها الزيت البلدية هي الاولى باش العطريه تلبس. هانتوما الزيت البلدية، عندنا هنا الحامض مصير ها هو كي كتشوفوا، غنخليه تنقطعو. وهنا عندنا البصله الخضاريه ها هي، الربيع، الثومه، وعندنا الهريسه. وهانتوما ها الزيتون مقطع. صدقوني راه كتجي رائعة. انا غنديرها اليوم مع الشطون وغادي تشوفوا المذاق ديالها رائع، جربوها وما غاديش تندموا عليها. هانتوما ها هي. دابا غادي نقطع الحامض مصير ورجع عندكم. هانتوما الحامض مصير اللي قطعت بالجلوف ديالو غادي نزيدو مع الخليط ديال البطاطا. هانتوما كي كتشوفوا. دابا غادي نخلط هادشي مزيان ونرجع عندكم. هانتوما البنات بعد ما شرمت البطاطا هانتوما كي كتشوفوا عندي هنا هاد البريمه ها هي، درت فيها الماء ها هي، هانتوما كتشوفوا درت فيها الماء. غندير فيها الطريف ديال الحامض وغادي نرد كسكاس وغادي ندير البطاطا ها هي كي كتشوفوا. هانتوما كي كتشوفوا ها هي في الكسكاس. انا غادي نهبط داكشي، حيت كنصور غير بوحديتي، غادي نهبط داكشي اللي الزيتون اللي بقى وهذا وغادي نرجع. هانتوما البنات انا شعلت على البريمه ديالي، واللي بغى يدير في الكوكوط راه كتجي رائعة في الكوكوط، 10 دقائق كطيب. انا درتهم في هاد البريمه هانتوما كي كتشوفوا، انا شعلت عليهم. ايوا بالصحة والراحة حتى نرجع عندكم. هانتوما هنايا عندي الشطون ها هو كي كتشوفوا، عندي هاد الدائرة ديال الحامض غادي نعصرها عليه، وعندي هنا الطحين، الكمون والخرقوم البلدي، عندي الكمون وعندي البزار وعندي الهريسه، الزيت البلدية. وغادي نبدا معكم في هاد الطريقة ديال هاد الشطون، وكيجي رائع صدقوني. مع هاد البطاطا اللي درت معكم كتجي رائعة. هانتوما البنات ها البطاطا اللي درت معكم كيف قلت لكم، اللي بغات ديرها في الكوكوط ديرها راه كتجي رائعة وبالصحه والراحة. هانتوما ها هي بعد ما غلات البرمة هانتوما كي كتشوفوا ها هي كيطيب. ونرجع لعندكم الشطون. هانتوما الشطون هو بعد ما رقدتو الزيت البلدية كيف قلت لكم والهريسه. دابا غادي ندوزو لهاد سميتو هاد الخليط اللي درت ديال الطحين والخرقوم والكمون. هانتوما ها الخليط اللي درت معكم ديال الكمون ومليحه والخرقوم هانتوما كي كتشوفوا، وها الشطون. دابا غنهز هكا. غادي نحط هانتوما كي كتشوفوا هكا، غادي نحرك هكا. انا كنصور بوحديتي ما راقشيه. غادي نحرك بحال كنديروا هذيك الحلوة ديال الكوك. هانتي غندير بالوحيده بالوحيده هكا حتى تلبس الشطونه. هانتوما هكا بالوحيده بالوحيده. ولا ما كنتش، لو كان ما كنتش كنصور غادي نهز ندور الزلافه صافي وغيتلبس الشطون. غتكون الزيت سخونة وهانتوما معايا. هانتوما البنات ها الزيت كتسخن هنا فاش غنقلي الشطون. هانتوما وهنا البطاطا كتبخر اللي درت معكم ها هي. نتوما الا بغيت ديروها في كوكوط ديروها. غنشوف الزيت واش سخنات. بعد ما سخنت الزيت هانتوما الشطون كندير بالوحيده بالوحيده باش يبقى ليا مزيان. هانتوما انا غادي نقلي ونرجع. هانتوما البنات ها الشطون اللي درت معكم، صدقوني راه كيجي رائع، وبطاطا المفوره، وهذا العصير ديال الحامض درتو معاه. هانتوما صدقوني كيجي رائع وبالصحه والراحة.